السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نديرو فيه طريقه جديده ديال الشباكيه بدون دلك. العجينه ما نحتاجوش ندلكوها. الطريقه اللي هي سهله جدا، مكونات اقتصاديه متوفره في كل بيت. تبعوا غير المراحل والطريقه فهي سهله وغادي تعجبكم بزاف هاد الطريقه هذه، لانها ما فيهاش تعقيدات ولا تشباك ولا اي صعوبه. بسم الله على بركه الله. عندنا في المكونات 500 غرام ديال الدقيق الناعم او الدقيق الفرص. انا استعملت هنا نوعيه جيده. غادي نحتاجو كذلك كاس ديال الزيت ما يعادل 150 ملل، الزيت العاديه النباتيه. عندي هنا كاس اغلى مملوء ديال الماء الزهر، ولا استعملتو ماء الزهر اللي هو جيد مركز فغادي تخلطوه مع الماء وتعجنوا به. عندي هنا نصف كاس ديال الجلجلان، ما محمر ما والو، طحنتو. عندي نصف كاس. عندي ملعقتان كبيرتان ديال الخل، يعني 2 معالق ديال الخل، ملعقه كبيره من القرفه، ملعقه كبيره من اليانسون او النافع. هادو بجوج كنغربلوهم، وحتى الجلجلان كنغربلوه. هاد المكونات اللي كنعملو مع العجينه كنغربلوها باش ملي كنطلقوها ما كتقطعيش العجينه. غادي نحتاجو كذلك راس ملعقه صغيره ديال الملح، ملعقه صغيره ديال الخميره تقريبا هنا واحد 4 غرام، هذه خميره ديال الحلوى او بيكنج باودر. غادي نستعمل كذلك ملعقه صغيره ديال الخرقوم او الكركم. وهنا عندي الملون، واحد الرويس ديال المعلقه غير واحد شويه. الا بغيتو تستغناو عليه استغناو عليه وعاودوا تعملوا تزيدوا اكثر من هاد المعلقه الصغيره ديال الكركم او ديال الخرقوم. يعني ممكن تستغنى على الملون الاصطناعي. عارفه غادي يجيو تعليقات على الملون الاصطناعي، انا خليتكم الاختيار. لما بغيتوش تعملوا هذا الملون ما تعملوش، عوضوه بالخرقوم وبالزعفران، شعره الزعفران الحر. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو في الوصفه. انا ما كنعملش فيها الخميره الفوريه او الخميره ديال الخبز باش ما كتجيش غليظه او منفوخه. غادي نبداو على بركه الله في طريقه التحضير. بسم الله. غادي ناخذ قصريه وغادي نعمل فيها الطحين. عندنا 500 غرام ديال الطحين. الطحين حتى هو كنكونو غربلناه. وغادي نضيف هاد النواشف كامله. غادي نخلي الزعفران حتى الاخير. غادي نعمل الخرقوم والخميره ديال الحلوى او بيكنج باودر اللي تقريبا عندي 4 غرام، شويه ديال الملحه. غادي نعملو النافع، وعندي هنا معلقه كبيره ديال القرفه. هادو هما المكونات. كنضيف الجلجلان، ضروري هاد المكونات النافع والقرفه والجلجلان تغربلوهم. بسم الله. غادي نضيفهم وغادي نخلطو هاد المكونات مزيان. ومن بعد غادي نضيفو السوائل. نخلطو هاد النواشف. انا ما كنعملش الزبده في الشباكيه، بغيتو تعملوها بعض المرات كنخلط الزبده مع الزيت. دابا غادي نديروها بالمكونات اللي هي اقتصاديه ومتوفره في كل بيت. صافي. هنا من بعد ما خلطنا النواشف نضيف الزيت وغادي نرمل هذا الطحين مزيان بالزيت. هاد الشباكيه واخا ما فيهاش المكونات كثيره كتجي لذيذه ورائعه، يعني كيذوقوها الناس عندي كتعجبهم واخا ما فيهاش مكونات بزاف. ولا بغيتو الشباكيه بالقوام وفيها اللوز وفيها القطن، صافي نزلت على القناه. غادي نخليكم الرابط ديالها اسفل الفيديو الا بغيتو تشوفوها. صافي. من بعد ما كندخلو الزيت مزيان مع هاد الطحين غادي نضيف عندي هنا 2 معالق ديال الخل. الدور ديال الخل هو انه كيهشش الشباكيه وكتجي رطبه وفتيه، ولكن ما نكثروش منه بزاف. الا كثرتو منه بزاف فالشباكيه ملي كتبغيو تقليوها كتبقى كتفرتت، يعني كتكسركم الشباكيه. نديرو غير القياس ديال الخل، ما تكثروش بزاف.
وهنا عندي الماء الزهر غادي نجمع ليه، نبقى كنضيف حتى تجمع ليه العجينه. غادي نضيف شويه ديال الملون. الملون كنستعملوه غير بعض المرات في شي حاجه اللي ما كيكونش الاستعمال ديالها يومي. مثلا انا في المطبخ ديالي ما كنستعملش هاد الزعفران الصناعي، هاد الملون الصناعي كندخلوش في الطياب ديالي او في الوصفات ديالي قليل، الا بحال هكا الشباكيه اولا مثلا الدجاج محمر الا كانوا جايين ضياف ولا هذا، فكيعطيه واحد اللون كيكون زوين. يعني كنكونوا مضطرين نديرو الزعفران او الملون الغذائي اللي كيعطينا اللون الاصفر. بالنسبه للكميه ديال الماء الزهر فهي غادي تكون حسب النوعيه ديال الدقيق، واش كيتشرب السوائل ولا لا. هنا عملت كاس عامر وغادي نجمع الشباكيه والعجينه ونشوف واش باقي غادي نحتاج ولا لا. بالنسبه للعجينه فحنا كنخليوها قاصحه شي شويه، وهاد العجينه ما غادي ندلكها ما والو، غادي غير نجمعها معاكم وغادي تشوفوني كيفاش غادي نديرها. نخففوها لان الا خلينا العجينه طريه فهي ما كتساعدناش فاش كنبغيو نشكلوها، كتعذبنا وما كتعطيناش الشكل زوين. غادي غير نجمع العجينه حتى نتاكد بانها مجموعه مزيان، يعني ما غادي ندلكها ما والو. من بعد ما كنجمعو العجينه على هذا الشكل هذا كنخليوها شويه قاصحه ما تكونش خفيفه، لان الا كانت خفيفه غادي تعذبنا ما غاديش تساعدنا باش نبغيو نشكلوها. دابا انا ما دلكتها ما والو، غادي نعملها في هذا الكيس بلاستيكي وغادي نخليها ترتاح تقريبا واحد 2 سوايع، وممكن نعجنوها في الليل ونخدموها في الصباح اولا نعجنوها في الصباح ونخدموها في الليل، يعني بحال بحال. هاد البلاستيك الدور ديالو هو كيكون بحالو بحال الدليك، بحال كندلكوها ملي كنعملو العجينه في البلاستيك وكنخليوها ترتاح الوقت الكافي، فهي كتولي بحال مدلوكه بلا ما نتعذبو معها في الدليك ونربطو النفس ديالنا. يعني كنكتفيو كنعملوها غير في الكيس، والكيس هذا كيقوم بالدور ديال الدليك. دابا غادي نخليها ترتاح تقريبا واحد 2 سوايع او نخليوها ليله كامله. من بعد ما كترتاح العجينه دابا غادي نشكلو منها كويرات ونصريح بالكاش. هاد العجينه ما دلكتها ما والو، دابا غادي نشكل منها كويرات وغادي نغطيهم بالبلاستيك ونخليهم يرتاحوا واحد شويه، وغادي نرجع باش نبداو نشكلو الشباكيه ان شاء الله. من بعد ما شكلنا العجينه ديالنا كويرات غطيتها بالبلاستيك الغذائي باش ما تكونش عليها قشره يابسه. دابا غادي نبداو ان شاء الله كنطلقوا في العجينه. غادي نحتاجو الشباره والدلاك وهاد الاله ديال الطورق اللي غادي نورقو فيها العجينه، واللي ما عندهاش هاد الاله ممكن ترقق العجينه غير بالدلاك حتى ترققها مزيان وعاد تبدا كتشبكها. دابا غادي نطلق انا العجينه ومن بعد غادي ندوزها في الماكينه. من بعد ما كنطلق العجينه بالدلاك دابا غادي ندوزها في رقم 3. بالنسبه للماكينه هذه انا عندي فيها الارقام الصغيره اللي كتخرج العجينه دقيقه لان الالات كيختلفوا. بغيتو ديروها في رقم 2 ممكن، الا بغيتو الشباكيه تجيكم رقيقه. بسم الله غادي نقادو العجينه ونجمعو بحال هاد الشكل هذا، وغادي نقطعو العجينه على شكل اشرطه. بسم الله غادي نرقق هاد الاشرطه باش تجينا الشباكيه زوينه. بعد ما كنشكلو اشرطه وتكون رقيقه ومتقاده باش تجينا الشباكيه كلها في نفس الحجم، غادي ناخذ الشريط ديال العجين على هذا الشكل وغادي نبقاو كنديرو كل شريط غادي نديرو طبقه ديال الاشرطه هكا بهذا الشكل. انا درت دابا 3 وهذا الرابع وغادي نزيد هذا الخامس، يعني بحال عملنا فيها 5 ديال الطبقات.
هانتوما كيف كنحصلوا على هذا الشكل هذا هكا. دابا غادي نحلو الشباكيه ديالنا، غادي نحلوها، غنحيد يدي باش تجي الصوره واضحه. كنحلوها من الوسط هكا وكنحاولوا نحركوا هاد الرويصات باش ما تجيش الشباكيه مخويه من الداخل. هانتوما كيف كتلاحظوا معايا، وغادي نجمعوها بطريقه اللي هي سهله جدا، وهانتوما غادي تشوفوا كيفاش كتجي اسهل طريقه ديال التشباك. هذه هي اسهل طريقه ديال التشباك واسهل طريقه ديال الشباكيه في هاد اللعبه، بلا دليك بلا تعب بلا حتى حاجه. غادي نعاود معكم واحده اخرى. بسم الله. كناخذ الشريط ديال العجينه، هانتوما كنديرو هاد الشريط الاول، هاد الثاني، هاد الثالث، وهذا الرابع. نتوما كتختاروا شحال بغيتو ديروا فيها ديال شحال شريط بغيتو ديروا فيها، قداش بغيتو ديروا هاد الشباكيه. انا في هذا غادي ندير 6 غير باش نوريكم. انا غادي ندير فيها غير 5 باش تجيني صغيره. هانتوما كتجي على هذا الشكل ومحلوله، ديروا لها غير هكا فهي كتسحب. كتشدوا كنبركو على هذا الراس ونبركو على هذه الجهه هذه، هانتوما، وغادي نشبكو الشباكيه وغادي نشبكو الشباكيه ديالنا على هذا الشكل. نحاولوا هاد الرويصات نقادوهم شويه ونعمروا هاد الفراغ اللي كيكون خاوي، وهي في القليل هاد الشباكيه كتسحب كيف كتعرفوا. هانتوما الطريقه اللي هي سهله، ممكن غير الوليدات الصغار يعملوها ويعاونوكم. هانتوما كتشوفوا التشبيك ديالها كي كيجي. اسهل طريقه ديال تحضير الشباكيه هي هذه. من بعد ما كنشبكو الشباكيه ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا كيف كتلاحظوا معايا. فبهذه الطريقه كتجي الشباكيه كلها مقاده، وكيجي التزيين ديال السنينات ديال الجراره كيجيو باينين فيها. دابا غادي نبدا كنقلي على بركه الله. انا بقى عندي كميه اخرى في البلاطو اخر، غادي نقلي هذا البلاطو الاول ونكمل بالاخر. كنبداو كنقليو بالشباكيه اللي بديناها هي الاولى، كنبداو بها. اللي شبكناها هي الاولى هي اللي كنبداو بها بالتقليد باش كتكون يكسر شي شويه وحاطه راسها. غادي نقص النار ونخلي هاد الشباكيه كتطلع على خاطرها. الزيت كان سخون بزاف، انا دابا نقصت عليها النار باش ما تخطرش في الثياب وتجي معجنه من الداخل. وغادي نخليها حتى تحمر على النهايه، يعني تكون النار قليله او متوسطه، ما تكونش النار مجهده. غادي نبقاو كنقلبو فيها حتى تحمر من الجهات الجوج وكنخرجوها للمقله، ومباشره كنعملوها في العسل. بعد ما كتحمر الشباكيه ديالنا على هذا الشكل وما نحرقوهاش، ما نحمروهاش بزاف باش تبقى محافظه على المذاق ديالها، غادي نعملها في العسل مباشره. انا غادي نخرج هادو اللي تحمروا واللي مازال ما طابوش غادي نخليهم يكملوا الطياب، وغادي نعمر المقله. وغادي نستمر بنفس الكيفيه كنطيب هاد الشباكيه كامله بنفس الطريقه، وغادي نشوفوها في الشكل النهائي من بعد. هنا كنديروها في العسل، والعسل كيكون ثقيل. هذا هو السر ديال الشباكيه باش تبقى لكم قاطعه العسل وما تنشفش. خاص العسل يكون ثقيل، يكون القوام ديالو ثقيل، ما يكونش خفيف. يعني ملي تهزوه هكا في المغرفه، ديروا المغرفه في العسل هكا تحسوا بان المغرفه كتجبد لكم بصعوبه. يعني العسل ثقيل على هذا الشكل هذا. هذا هو السر ديال جميع المعسلات، لا البريوات ولا الشباكيات ولا الشباكيه عفوا ولا غيرها، كلهم خصو العسل تكون ثقيله بهذا الشكل هذا. بغيتو الرابط ديال الطريقه ديال كيفاش كنحضروا العسل، وهي طريقه اللي هي سهله وناجحه، غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. دابا غادي نكمل القلي ديال الشباكيه. غادي نستمر بالطريقه هذه. الشباكيه من بعد ما قليتها وعملتها في العسل ودرتها في هاد الشبكه باش كتستقطب العسل، دابا غادي نزينوها بالزنجلان او السمسم اللي حمرته في المقله. ممكن تحمروها في الفران، ممكن تزينوها باللوز مهرمش او باللوز افيلي، لكن اختيار التزيين كيبقى حسب الرغبه. دابا غادي نوضعوها في طبق التقديم، وكيف كتلاحظوا معايا فهي فتيه ورطبه كتجي رائعه وما كتهرس ما والو. هذا هو الشكل ديالها،
كتجي على هذا الشكل وما يعني ما كتخليناش الكسور فاش كنكونوا كنقليوها اولا كنعسلوها. نتوما كتشوفوا كي دايره ورطبه وفتيه وشاربه العسل، المكونات ديالها اقتصاديه والطريقه كذلك سهله. فممكن غير الوليدات الصغار يعاونونا ويديروا هاد الشباكيه، يعاونونا في الشباكيه، يعني الطريقه اللي هي جد سهله. دابا غادي نستفوها في الطبق اللي غادي نقدموها فيه، او ممكن نديروها في واحد البواطه اللي غادي نحتفظوا بها، نعملوها فيها ونحتفظوا بها. انا الشباكيه ما كندخلها لا للثلاجه ولا للمجمد، الشباكيه كنخليها غير في البواطه مسدوده محكمه الاغلاق وكنخليها ما كيطرى لها والو وكتبقى شاربه العسل، لان العسل كيكون عندي ثقيل فلذلك كتبقى شاربه العسل. وفي حالة ما الا درتو الشباكيه وشربت العسل يعني شفات العسل فممكن تزيدوها العسل شويه، تكبوا عليها شويه ديال العسل، وهكا غادي تولي عندكم الشباكيه بحال عاد صورتوها. وكتكون هذه هي الصوره النهائيه ديال الشباكيه. بالنسبه للوزن اللي حصلت عليه ف 500 غرام ديال الطحين كتعطينا كيلو ونصف ديال الشباكيه. كنتمنى تعجبكم هذه الوصفه وهذه الطريقه هذه اللي حضرناها بها. الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.